أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون هذا نذير من النذر الأولى وأزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون أفمن هذا الحديث تعجبون آمنت بالله صدق الله العظيم.